رسول الله. السلام عليكم. انا مريضه في حاله والله، خرجت بالسيف et tout parce que من البارح et tout مع le choc اللي صاير في البلاد et tout ça, j'ai perdu ال bébé تاعي. J'avais beaucoup de contractions, douleurs et tout ça. Après le bébé هبط et tout, j'ai appelé le médecin, دار لي محمد سلام, j'ai perdu ال bébé محمد، دار لي piqûre et voilà, et je suis malade encore, je suis pas bien. Bon, merci beaucoup حبيبه. Bon, انا كنت نبكي, c'est pour ça. Bon, ربي هو اللي يعطي وربي هو اللي يدي، ما علينا. من ال choc تاع اللي صاير في البلاد، الشي اللي صاير في البلاد. البارح كي هضرت معاكم، شوفوا انا مانيش غيش يعني، الله يعاودك ان شاء الله حبيبه، merci beaucoup. شوفوا انا مش غيش يعني، انا فقيرة كيما نتوما يعني، انا بنت الشعب، انا jamais نكون contre الشعب، انا ديما نحب الشعب و jamais نكون مع الحكومة الفاسدة. بصح اسمعوا لي مليح، الحكومة فيها وفيها، كاين المليحه وكاين الفاسدة، مش كل فاسدين. Bon, on est d'accord sur ça. انا البارح مليك سلام قام لي سلام ما غير سلام الياس. البارح كي خرجت parce que بقى فيا الحال، parce que غاضوني الناس قاعدوا طايحين، كان قاعدين يموتوا. انا ما قلت لكمش ما ديروش الحراك، ديروا ولا الحراك روحكم مضرورين يا اخي، عم بالكم بلي الحراك مدايرينو بصح ال moment هذا ما خصكمش ديروا الحراك. انا واش قاعدة نقول لكم، ال moment هذا الجزائر اللي fragile، عندها des problèmes. هذوك الناس اللي قاعدين يحرقوا في الغابات et tout ça، قاعدين يفسدوا في البلاد، وكي بديتوها يا اخي سلمية، يعني قاعدين تضربوا في la police بالحجارة وتدخل في بعضها. مع انا خطيتني السياسة ولا علاقة بالسياسة، انا نهضر c'est tout، عندي mon point de vue نقولو c'est tout، خطيتني السياسة. مع شوفوا نتوما تخرجوا في الحراك تجيبوا في المرض، ومن بعد تروحوا تعاركوا مع بوليس، ومن بعد تولي تديكلونشا، ومن بعد نوليو حنايا في comme les années 90. شوفوا انا نعطيكم واحد l'exemple c'est tout، تروح الكورونا فيروس وتروح الازمة هذيا، ومن بعد نتوما ديروا واش تحبوا، مدنية ولا عسكرية ولا شي اللي تحبوها، parce que بلادكم وانتم احرار ديروا واش تحبوا في بلادكم. ما عجبكمش الحكم هذا بدلوا حكم اخر، ما كان حتى مشكل. C'est pas ça الشي اللي نهضر فيه انايا، انا خايف عليكم ونهضر على الصحة تاعكم، فهمتوا؟ Bon كيما نقولوا ابراهيم العالمي، هذايا ابراهيم العالمي يخدر مع امل ديزاد. Salut حبيبه، merci ma chérie. امل سلام محمود. Bon امل ديزاد هذا يخدم مع des étrangers قاعدين يخلصوا فيه، donc حكم هذا ابراهيم العالمي يخلص فيه ويبعث له في واحد التصاور عريانين tout ça تاع الناس يخدموا في الدولة tout ça، هو يبارطاجي فيهم للشعب في الجزائر tout ça. Donc après كي فاقوا به la police tout ça، هو هرب لهنا لاسبانيا. Bon هذيك النهار ما عمبليش، بصح après je fais des recherches. كي هرب لاسبانيا حكموه la police تاع اسبانيا. ما ديريش عليا، non tu m'as rien dit. شعب واه دوك نهضر. كي جات اسبانيا donc la police حكموه، رجعوه للجزائر، راهو في الحبس تاع الجزائر ابراهيم العالمي اللي الناس راهي تحوس عليه. وامير دياز et tout بدا الفوضى هنا، بدا الفوضى هنايا، يخرج الناس الحراك ويقول لكم نتوما اخرجوا تمتك في الحراك، وباباه قبيلاتك برك خرجيتو وقال لهم ولدي حكموا عليه عامين تاع حبس. قالوا له pourquoi t'as pas dit avant، mais مسكين واش راح يدير ولدو مش في يدو، ما يحكمش فيه quoi، واش راح يدير؟ راح يقولوا ديفاز، راح يقولوا واش راح يقول؟ مهما c'est vrai ouais ma chérie. قال لهم ولدي في الحبس عنده عامين، حكموا عليه بعامين تاع الحبس. Donc وامير دياز قاعد يلوح فيكم على روسكم. اخرجوا ديروا الحراك على ابراهيم العالمي. ما نعرف شكون هو ابراهيم العالمي اللي مدير عليه الحراك. انا ما نضحك حتى على واحد، بصح امين دياز دير les choses intelligemment، ما ديرش à la con. Déjà انت امية sandwich frites بيض وما نعرفش هو، je sais pas شكون هو اللي يتبع فيك déjà من اساسه. Comment واحد يقول كم روحوا ديروا الحراك وديروا هك وديروا هك وديروا هك. ميرسي رياض. كعصبت راسي بيزينا ميرسي، وراسي وجعني la piqûre هذيك اللي دار الطبيب. وديروا هك وديروا هك وديروا هك، وهو قاعد هنا في فرنسا tranquille، قاعد مع ولادو مع مرتو، يشري في les belles voitures وياكل bien tout ça. وانتم واش ربحتو؟ ربحتو الدلتا، ربحتو كورونا فيروس، وخرجتو على الوالدين تاعكم، خرجتو على الناس الكبار هذوك كل نقيتوهم. Voilà voilà واش درتو. C'est lui qui l'a fait la merde, oui je sais. ندير القهوة الحية دوك ندير. Oui c'est en Algérie معاه. Voilà هذا الشيء واش ربحتو. ودوك كيفاه تفرى في الجزائر. انا قلت لكم juste قولوا في الديور تاعكم c'est tout حتى يعدي المرض هذا، ومن بعد ديروا واش تحبوا، كملوا الحراك تاعكم. Miro, ça va ta santé? Non, je suis pas bien, j'ai perdu mon bébé. Oui, محمد. Voilà. كيفاه؟ دوك اللي عنده يشري الاكسجين ما كاين حتى مشكل، واللي ما عندوش مسكين كيفاه يدير؟ ها يجي امير ديزاد. قولوا لي ربي est-ce que امير ديزاد est-ce que تبرع كاش نهار بحاجة، يعني حاجة للشعب ولا حاجة؟ Est-ce que تبرع لكم كاش حاجة؟ والو والو. ها normalement ما هذا وقاعد يتبرع، مش هذيك النهار يجي يطلب في ال live اعطيني دراهم tout ça. Est-ce que ما فهمتوش هذا كل؟ Est-ce que ما فهمتوش الدول الاجنبية قاعدة تخلص فيهم؟ Comment ça se fait après qu'est-ce qui s'est passé؟ الشيء اللي سمعنا كل واش قاعد يصرى دوك وقاعدين نشوف في الانترنت، والشيء هذاك ما هضروش عليه. C'est bizarre كيف ما يهضروش عليه الشيء هذاك، pourtant العالم كامل عم بالو واش صرا والناس كل تهضر عليه. كيف هما اصحاب السياسة هذوك يعني ما يهضروش عليه؟ C'est pas normal. Bon انا مريضه مانيش قادرة نقعد. المهم ردوا بالكم على ارواحكم، والله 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 كيما نهضر معاكم c'est grave، والله c'est très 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 grave la maladie هادي. Il a la haine contre l'Algérie. Oui, je sais, ma chérie. Oui, الشعب كل تبرع، العالم كل تبرعوا، كل تبرعوا. وحيد قالوا لي au lieu de faire البوتوكس هذاك خاصك تتبرعي. نقول لك واحد الحاجة انت répondre لك انا كي نتبرع ما نروحش نقول للناس انا نخرج قدام الناس انا نقول لهم تبرعت. Ça c'est entre ربي et moi tout court. كي ندير حسنه نديرها ليا انا، ما نديرهاش للناس. ميرسي رياض، ربي يجيبش. Merci d'accord. البوتوكس هذا صافي moi je prends soin de moi. علاه لا؟ بصح كي تكون في الشدة comme ça نوقف مع ولاد بلادي وبنات بلادي، وماش ولاد ولادي وبنات بلادي، نوقف مع الناس الكل. اي واحد محتاج même كافر نعطيلو، انا مسلم نعطيلو، كافر نعطيلو. انا je suis comme ça، je suis humain avant tout. J'ai pas vu. استنى. Mahma, l'Algérie c'est pas un pays pauvre, c'est pour donner les dons. عندي شوارب روعة بلوك. ما عرفتش شحال نقول. لا اله الا الله محمد رسول الله. راحت لي الهضرة، كنت حنقول حاجة importante ما جاو. شوفوا شوفوا نقول لكم واحد الحاجة، مادام حنايا الشعب مش متربي او ما تحصوش كلش في الحكومة c'est tout، حاشا اللي ما يستاهلوش، انا ما نهضرش على général. كاين واحد الشعب مش متربي، مادام حنا مش متربيين نحصلوا كلش في الحكومة. على ما نتربيوش حنا الاولى. انا شوفوا قاعدة نهضر، انا je suis maman je suis vieille tout ça، جاي نهضر على الجزائر، جاي ما نعرفش هو، جاي الاخر الشوارب كل ما نعرفش هو. Est-ce que vous croyez انا عندي الراس تاع الشيء هذايا؟ نتوما ما نهضرش عليكم، انا نهضر على الناس هادو. ماني بلوكيت كاع اللي يهضر لي كيما هاك نبلوكيه. Je suis l'âge ta mère، انا واش جاي تقول لي comme ça et tout؟ عندي ولادي كبار انايا، لا اله الا الله محمد رسول الله. Arrêtez un peu، je suis pas là pour ça، c'est du n'importe quoi. والله ما خصناش. ما شوفوا، هذيك النهار قاعدة نهضر مع واحد السيد في الفيسبوك، نعرفو شوية comme ça. Bon، قال لي انا مازالوا ما عطاونيش الدار وطولوا عليا، ماشي هو. قلت له عندك دارك، ساكن في دارك. انا نشوف معاه. قلت له عندك دارك، انت ساكن في دارك. قال لي non. شوفوا، السيد هذا عنده دار باباه، لاباس عليه، يعني فيلا، وهو قاعد بنا في الفيلا وقاعد يعمر فيها وحطها باسم البابا تاعو، ودار une demande pour un appartement. قلت له pourquoi؟ علاش الشيء هذا كله؟ هاك عندك فيلا تاعك وانت طفل برك عند امك وعندك غير juste خواتاتك، c'est tout. يعني عندك زوج فيلات، tu vas faire quoi avec un appartement؟ قال لي نبروفيتي كيما يبروفيتي الشعب كله. Donc du moment عندنا العقلية هادو ما نتقدموش، ما عندنا وين نروحو. مليون مصاب في اليوم، الله يستر يا ربي. لا اله الا الله محمد اصلا. واش نقول لكم، حندوخ، اقسم بالله حندوخ. J'ai trop mal au ventre. لا اله الا الله محمد اصلا. كيفاش نقول لك، كنت حنهضر هضره ودا بالي داك. Moi j'ai trop mal، j'ai trop mal، سبحان الله. واللي يقول لي يخلصوا فيك، ما نعرفش واحد ما يخلص فيا انايا.